الناس اللي بتتكسف من شكل اسنانها صفرة ودايما فيها جير وشكلها مش حلو وما بتبيضش وما بيبقاش بياضها ناصع، مهما تستخدمي معجون اسنان واسنانك صفرة جدا وما بتبقاش بيضة وبياضها مش ناصع، جربي الوصفة دي هتدعيلي لانها فعلا غنية بالفيتامين. وغير كده كمان هنستخدم فيها مكون جبار بيبيض السنان بيخليها بيضة زي اللؤلؤ. لايك واشتراك في القناة وفعلوا الجرس، شيل لاصحابكم عشان يستفادوا. وكمان ما تنسيش تفعلي الجرس الصغنون عشان يوصلك اشعارات فيديوهاتي اول باول. يلا بينا نشوف الوصفه القمر دي. اول حاجه هجيب معايا كوبايه، هعمل المطهر والمعقم وكمان تطهير الاسنان والروايح الكريهه، بجد حلوه جدا ومطهره ومعقمه للاسنان. هاخد كده حوالي معلقه صغيره من القرنفل او المسمار، هاخد حوالي 10 حبات، تمام، عشان اسهلها عليكم. 10 حبات من القرنفل او المسمار، ده بيطهر وبيعقم وكمان بيدي ريحه حلوه جدا للنفس لو انت نفسك ريحته مش حلوه، وكمان لو انت عندك التهابات في اللثه بيريحها جدا. حطيت حوالي 10 وحدات، وهضيف عليها معلقه صغيره من الملح، ملح الطعام بتاعنا العادي، ده بيطهر وبيعقم. معلقه اهي من الملح بيطهر ويعقم وبيدي كمان راحه للسنان لو انت عندك التهابات، وجع في اسنانك، التهابات في اللثه، بجد حلو قوي وبيطهر جدا. هحط عليها كوبايه ميه سخنه مغليه زي ما انتوا شايفين، وهدوب الملح زي ما انتوا شايفين كده، تمام كده. انا هنا خلاص دوبت الملح، وهبدا اضيف عليها معلقه صغيره من الخل الطعام. الخل الطبيعي ده يا بنات بيمنع النفس او الريحه الكريهه، وكمان بيطهر وبيعقم اللثه والاسنان. كل اللي احنا بنعمله المحلول ده من الحاجات القويه، او حاطين فيها المكونات اللي بتطهر وبتمنع الروائح الكريهه، وغير كده كمان بتعقم الاسنان واللثه من اي بقى بكتيريا، من اي حاجه، اي بواقي اكل، كمان بيعقم وحلو قوي. انا هنا غطيته وشيلته. عايز اقول لك كمان من الحاجات اللي بتفتح المحلول ده مع الاستمراريه بتديكي نتيجه حلوه قوي. هنا بقى نعمل الخلطه. هجيب معايا طماطمايه، الطماطم من الحاجات القويه والجميله اللي بتخلي اسنانك بيضه زي القشطه او بيضه زي اللؤلؤ، وغير كده كمان بتزين النظافه والبياض. لما تيجي تحطي صباعك على اسنانك كده بتسمعي صوت التزييقه، بجد حلوه قوي. جربيها بنفسك انت هتشوفي النتيجه. هبدا ان انا ابشر الطماطمايه، طماطمايه وسط كده صغنونه حلوه كده، وهبدا ان انا ابشرها لحد ما انزل اللحم بتاع الطماطم اللي جوه، مش عايزه القشر. في نفس الوقت انا مش هصفي الطماطم، فانا كده بحاول ان انا لما ابشرها، بصوا القشريه طلعت زي ما هي بحالها اهي، تمام. هي دي اللي انا هرميها، القشره بحالها، انا مش محتاجه غير اللحم بتاع الطماطم اللي جوه، تمام كده. هبدا بقى ان انا انزل كل اللي في المبشره. طبعا الكميه بتبقى حلوه وبتشيليها في التلاجة، بتقعد معاكي من اسبوع ل 15 يوم، بتستخدميها يوميا ما فيهاش اي مشكله. هبدا بقى اجيب الطبق بتاعي وهنزل الكميه من غير ما اصفيها. لو انت هتبشري والقشر نزل فيها هتضطري انك تصفيها، انما انا عايزه اللحم بس. شايفين؟ هبدا اضيف كمان عليها معلقه صغيره من معجون الاسنان اللي انت بتستخدميه، اي نوع معجون اسنان انت بتستخدميه، حاجه بسيطه جدا. وهبدا ان انا ادوبها مع الطماطم، يعني احاول ادخل المعجون كده مع الطماطم ادمجهم كويس. طبعا الفوائد والمكونات اللي بتبقى في المعجون نفسه بتاعك زي التفتيح والتبييض اللي بيبقى في المعجون، طبعا احنا حاطين ككمالة فوائد فيها، يعني احنا حاطينه ككمالة فوائد للمكونات بتاعتنا، فعشان كده انا حطيت معلقة صغيرة من المعجون. هنا بقى هضيف عليها معلقة صغيرة كده من الملح، معلقة ممسوحة من الملح في نفس الخلطه بتاعته. طبعا انا قايله لكم ان الملح بيعمل سكراب خفيف، بيزيل الجير وبيفتح الاسنان، وكمان بيبيضها، وغير كده كمان بيفتح الاسنان جدا. هبدا اضيف معايا قرفه مطحونه، بجيب معلقه. القرفه من الحاجات اللي بتريح الاسنان وبتعقمها وبتفتح الاسنان جدا من البقع، التسبغات الاسنان جدا. فانا حطيت معلقه صغيره من القرفه، وهبدا ان انا ادمجهم كويس قوي. شايفين بقى اللون عامل ازاي؟ والكميه ما شاء الله تقدري ان انتي تحتفظي بيها، كميه حلوه تقعد معاكي زي ما قلت لكم 15 يوم. غير بقى كده ريحتها حلوه قوي، ريحه القرفه مديالها ريحه رهيبه، تمام كده. هبدا اضيف كمان عليها معلقه صغيره من القهوه او البن، بيفتح جدا جدا الاسنان، وخصوصا لو انت بتشربي سجاير، بتشربي شاي، بتشربي قهوه كتير، ده كله بيعمل تسبغات للاسنان وسواد للاسنان وبيعمل اصفرار شديد.
فالقهوه كمان لما تحطي معلقه صغيره بتفتح الاسنان جدا جدا من البقع والتصبغات. بدات ان انا ادمجهم كويس قوي. عايزه اقولك ان ريحتها حلوه قوي قوي، جربيها، حلوه جدا يعني. هنا بصوا انا خلاص قلبتها كويس. هبدا بقى ان انا اضيف عليها كمان معلقه صغنونه جدا من زيت الزيتون. زيت الزيتون بيدي لمعان حلو قوي للسنان، وكمان بيدي لها تبييض حلو قوي، وكمان خلي ريحه الوصفه حلوه جدا. فانا هنا حطيت معلقه صغيره وهبدا ان انا ادمجهم كويس. بصوا شكلها، عايزه اقول لك رهيبه، تحفه بجد، بتفتح جدا. الناس اللي بتشرب سجاير بقى كتير، الناس اللي بتشرب قهوه، شاي، انا واحده من الناس بشرب شاي على فكره وبستخدمها، حلوه جدا جدا. عندي مناسبه وعايزه مستعجله ان انا اغسل سناني عشان تفتح كده وتبقى بتلمع، حلوه قوي. هحط كمان معايا معلقه صغنونه جدا من البيكنج باودر او خميره الحلويات. عايزه اقول لك برده من الحاجات القويه اللي بتبيض الاسنان البيكنج باودر، ولو عندك بيكربوناتو ممكن تحطي، حلوه قوي قوي، حلوه جدا. انا هحط بقى معلقه صغيره كمان معاهم من جوز الهند، اختياري، لو انت مش حابه تحطيه مفيش مشكله. انا بحب احط جوز الهند عشان بيبقى ريحته حلوه جدا ونفاذه في اي حاجه بحطها، ان كان وصفه للشعر او للجسم او للسنان. زيت الجوز الهند من الحاجات الحلوه قوي اللي بتديكي ريحه، وغير بقى فوائدها رهيبه. هنا انا قلبت كله مع بعضه زي ما انتم شايفين. بصوا عامله ازاي شكل الوصفه، تحفه قسما بالله، تحفه. تمام. هبدا بقى اجيب كوبايه صغنونه، اي علبه صغننه، يفضل ازاز، بس لو ما عندكيش في اي علبه صغيره وابداي حطي فيها الخلطه. الازاز بيحافظ على الوصفه، بتقعد معاكي فتره طويله، عشان كده انا بقولك يفضل ازاز. اي بقى علبه عندك وتبداي تفضي فيها بالشكل ده، وببدا اشيلها بقى في التلاجة، ويوميا بستخدمها مره واحده في اليوم. تمام. ببدأ بقى احط الفرشة كده في الخلطة بتاعتي واستخدمها الطريقة المفروض اللي بستخدمها، اللي الدكتور المفروض قايلها لي. انا قلتها كذا مرة بس هقولها للناس اللي دخلت جديد وما تعرفش. ببدأ اغسل سناني بحركات دائرية وفوق لتحت. طبعا كلنا كنا بنستخدم غسيل السنان غلط، فده ما بينضفش السنان كويس، وانا كنت واحدة منكم. فالدكتور بس هو اللي علمني الطريقة دي، قال لي لما بنيجي نغسل سناننا بطريقة صحيحة بتبقى من فوق لتحت وحركات دائرية، بلاش رايح جاي دي خالص. هنا كده خلصنا الوصفة بتاعتنا اللي هي الخلطة بتاعتنا، وهبدأ بقى استخدم الخلطة اللي هو المحلول بتاع المغمضة بتاعي. ببدأ ان انا اصفي، هو طبعا انا بسيبه يبرد خالص، احنا كنا حاطين مية سخنة، فانا سبته يبرد خالص على ما خلصت الخلطة بتاعتنا، وهبدأ ان انا اقلبها تقليبة، وهبدأ اصفيها من القرنفل. شايفين؟ هبدأ بقى ان انا اصفيها. يفضل انك تحطيها في ازازة، وابدأي اغسلي او مغمضي بقك بيها يوميا، مرة الصبح ومرة قبل النوم. هتشوفي كمية راحة في اللثة والاسنان للناس اللي خصوصا عندها وجع واللي ريحة اسنانها مش حلوة، وكمان بتنظف الاسنان جدا. مغمضي بيها بقك بجد هتشوفي ريحة سنانك وبقك بريحة تانية خالص. يا رب تكون عجبتكم، متنسوش اللايك والاشتراك، وباي باي.